እቲ ካብ 25 ክሳብ 28 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ዝካየድ ማእከል ምርኢት ኢንቨስትመንት ተዘሓሒሉ ዘሎ ኢንቨስትመንት ትግራይ ኣብ ምንቅቃሕ ዝዓለመ ምዃኑ ኮሚሽነር ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ትግራይ ኣይተ ዳንኤል መኮነን ይገልጹ። ትግራይ በዓልቲ ብዙሕ ጸጋ ብዙሕ ናይ ኢንቨስትመንት ዓውዲ ዘለዋ ገና እስካብ ሕዚ ዘይተጠቐምናሉ እዞም ጸጋታት እዚኦም ብምፍላጥ ናይ ትግራይ ኢንቨስትመንት ክነቃቃሕ كمعبل كعبي نمجبار إلون توم قدم إلهم إنفست جوارو نا إنفستمنت بروجكتات زقط موام تجمعات محلخاتات انتهى يوم الكا نمزتاي سلازي زي إكسبوزي أبناء تجري نا إنفستمنت من نقاح أبناء تجري نا إيكونومي من نقاح نا يوعلو ترى كتصاوت يخيلي تواهيلي إز جبر زلو عودة مرئيت بانل ميتن عودة حويسو كالوت في الزامتاتون كم زسالت زحبرو أيت دانيل مثل أبستفلاليو كابتات إثيوبيا زركبو سبحافتي نايمت السار سرحتي كم زهلون يحبروم لعلو تمارا رحنا يكللنا بكور بريزيدنت كمون كفيدرال زماسو أمارا رحا بزلوو بعلك خفتي عالم كل نجر بمتأثار يزودو سبحافتناون بعلم وعلم كتأساسور لزخلو نعداقا متأثار إلون حوير كان يمسرح بحالنا كعب سلازقبو تناي بارتنرشيب حدا حساب انتليو تخالق جنزب تليو ويدما تسامي دوم صرح وزخلو ناي بروجكت انفستمنت انتليو ناي بيزنس مس بيزنس متأثار ويركب نخلو إلون ناي فاينانس تكالات نعدم سلازلنا ناي بيزنس أكالات ويدما سبحافتي سناي فاينانس تكالات كراخول زخول مدرخ بتمساسالي سبحافتنا ويناي بزنس تكالات بس منقستوا أكالات وي بس منقستوا أبيات عيو كراخول زخولو بتمساسالي منقستي بس منقستون كراخول زخل بروجرام حزنا لنا أفتعود مريت إنفستمنت نمستاف زرليو أكالات أبدرجات أتكومشن زركب ويب سايت كمزجبو كمزخلو أيت دانيل يسوعم ويب سايتنا investintegrai.org.et زول بقت سالون أتبقى هنا فالوتينا بزي بقت تا دليت زلهم أكلات كمزجو يخوليهم هلو كناتات بقمة بمئتاو ناي تجراي يكون مخنا أحس لزجبو ده حزبنا أبزي عبي ترى كتصوت خلالو فلاي دما سبحافتي أفت عودة مريت بمستاف أفتميت بمستاف حساهم بمكفال يلو دما تجراي حلف عامتات زفريتهم بزحت مهران مناسي اللوا مهران تجارو اللوا أو اشتعدي هالو أو وزعي أبزي ناي بانل ويناي ميت كساتفو ناي تجراي لمعات ناي كاتسالي عدل ناي كلات ناس لزخنة أبزي رؤي ترى كتصاوتينا تصاويت نجبر